الكود مسار غديرو في السجل الاجتماعي الموحد. خصك يكون عندك في السجل الاجتماعي الموحد ضروري، والسجل الوطني للسكان. خص يكون عندك مسار في هاد التسجيلات بجوج، السجل الوطني للسكان والسجل الاجتماعي الموحد، خص يكون فيهم مسار. هذا هو سبب المشكل، ماشي داكشي اللي كيقول صحاب اليوتيوب. راه الاكثرية كيقول لك اودي راه عندنا المشكل في المسار، راه وراه ما عندكش في السجل الوطني للسكان، خصك تسجل فيه المسار. حيت الاكثرية ديال الناس ملي كيتسجلوا في السجل الوطني للسكان ديك الساعة ما كايناش المدرسة، كانوا في العطلة، ما دخلوش البشر عندهم الدراري، والاكثريه ديال التحضير، يا التحضير اللي معاهم هذا المشكل، الدراري ديال التحضيري، حيت تقيدوا في العطلة، مازال ما وصلت المدرسة، مازال.